بلا ما تحاولي تهربي. صافي وقف اسامه، خلينا نجلس هنا شويه. صراحة دوزت معاك نهار زوين. حتى انا اسامه بزاف وما سخيتش بك، ولكن راني تعطلت على الدار، خصني نمشي دابا. صافي يلا نمشي، انا نزيد معاك. راسك خاوي والله الا ما تبقاش حمقني انت يكون صاحبي. حنا نشوفوا نقول الله. ياك صاحبي، شنو قلت لك؟ انا كندبر لك على شي هوته فيها زباله ديال الفلوس. السلام عليكم. شحال الله يحفظك. عليا لبس عليك مزيانه. خويا واحد العشير هنا ساكن في شومي دار ساكن كاع صافي. هدا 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 بقيتيني. شوفي هذيك المنقوسه واش غادي تجي لينا تخلينا نفكوا هاد المنام على خير ولا لا؟ هضري مع امي راه غنوض نقتلها يا انايا، وراه تنهضر مع خونا تيبقى يبيضقني في الزنقه وتيبقى يضرب. يلا شوفي المشاكل اللي كتجبدي لنا. تيبقى يضحك فينا اللي يسوى واللي ما يسواش. راه غنفوت فيها شي ضربه هاد البنت هادي. اجي جلسي، واش انت ما عييتيش؟ ماشي سوقكم، ماشي سوقكم، ماشي سوقكم، هي ولات شمكانه بحالها بحالها، راه هي تهز شويه من الواحد. بغيكم دغيا ان شاء الله. وعقلي فيها والله ما ندوزها لك والله يا الشمكاره. لا خليك، شحال غتبقاي ساده عليه؟ ما تبقايش تسريع، راه انت اللي تتسريع علينا. انا ما تسرتها ما والو، راه هي اللي خرجت تتعرف عليه. واش انا اللي قلت لها سيري معاه؟ شنو كان؟ راه غنقتلها انا وغنمشي عليها نلبس هاد النار هاد. ويلي باغي تحمقوني نتوما بجوج، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا تبيضقني انايا. نموت نموت اخويا. مزوق اخويا الموت. عافاك اخويا اسامه، عافاك اخر مره اخويا اسامه، عطيني فرصه وحده، فرصه وحده اخويا اسامه، الله يخلي لك المهم التراب رجلك اخويا اسامه نبوسو. عارف بلي ان في القاموس ديالي ما كنعطيش جوج فرصات، كنعطي فرصه وحده، ودابا غادي نوريك. ودابا شكون اللي غادي يفكك من هنايا؟ اهلا ساره. اهلا اهلا صاحبتي، قبلتي شحال ما شفتك. لاباس عليك؟ انا عرفتي ما كنتش عندي. انت كتشوفي الخدمه راكي عارفه. لاباس عليك؟ بغاني الدار لاباس عليك، كلشي مزيان. انتيا غبرتي انتيا؟ واش انا راني مع الخدمه، انا بعدا مره مره كنجي نطلع عليك انت يا والو. نسول فيك الخير، راكي عارفه اختي كبيره الخدمه. واش صاحبتي باقا مع ديك الخيره اسامه؟ باقا. ماريا صاحبتي راه قاصح، عييت ما نهضر معاك. ولا صاحبتي كلشي كيهضر عليكم. ماشي سوقي. كنتي شفتي صاحبتي؟ انا كنبغيك. ما فهمتش انا شنو عجبك فيه. علاش مالو؟ شنو اللي فيه خايب؟ الصراحه كيبان ماشي ديالك الصراحه، انت نقرقيه واش عندك الضربه في وجهك. عاشرتيه؟ عرفتيه كيفاش داير؟ ولكن صاحبتي حتى واحد ما تيقولها فيه. وداك الشيء سوق هذوك اللي تيقولوا زوينه ولا يقولوا خايبه، بنادم كيف ما درتي معاه وحده. هو تيقول مع ما شفتك مع ما شبعتك. ماشي سوقي انا في الناس، الناس خليهم كيهضروا ويقولوا اللي بغاو. المهم اختي انا لقيتي مع هذاك ما يمكنليش نبقى معاك انا. ونزيدك ديك الضربه اللي في وجهه راه على قبلي انا، ضحى على قبلي، اللي ما يقدر حتى شي واحد فيكم يضحي على قبلي. وشوف يكون ماشي نكار ولا يكون كيف ما كان، انا كنبغيه وغادي نبقى معاه حياتي كامله. شغلك هذا. الوالدة. نعم. الوالدة. السلامة. كي درت ودي؟ الحمد لله الوالدة، الله الله يرضي يحفظك. عليك. كي درت مع الصحيحة لاباس؟ مزيانة الوالدة. ايوا كي درت ودي؟ وشنو هادشي ديالك؟ هاد الطريق اللي غادي فيها راه ماشي هي هادي. راكي عارفة الوالدة شحال دفعنا ديال السيفيات، ما خلينا فين مشينا الوالدة. ولكن بعد من الطريق، الطريق هذه بعد منها. الوليد راه الطريقة هذه راه ماشي انا اللي اختاريتها، راه هي اللي اختارتني. ايوا انا اختارتك هي، بغيتيها الله يعاونك. وديري. حنا كيما نديرو الخير ويضاعينا، حنا كيما من بكري ما عندنا زهر. الله يعمل شي واحد هاد الصباح هذا. اسمع نقول لك، ماك اسامة صاحبي، انا عارف باللي انك كتعمر صارع عليا، انا راه كنحترمك. الله يهديك الله، راني كنحترمك على قبل اختك، راك عارفني كيفاش داير، بلا ما نبدا ندور معاك ونبدل معاك الاسلوب ديالي. شي غادي دير خويا اسامة؟ ما نقول لك هاد التنبر هذا نصيفطك به للدار. تحرك تحرك، هيا ضيعتينا في هاد الورقة على الصباح، وعندك تمشي تقولها لساره راه ندوز على خويا، ما نعقلش عليك، والله ما نعقل عليك بالله، راه كنحترمك على داك الزل اللي عندك. ناري الخدمة الا ما درتهاش بيديا يا ماما. الو الو الزين ديالك، هانيه صباح عليك. بخير الحمد لله. يلا كيف لقيتيني سالي؟ يلا خرجي لعندي انا باب الخدمة ديالك. OK واخا، ملي لقيتيني يلاه ساليت انا نيت دابا نيت. يلا ما تعطليش عليا، يلا سلام. نتوما انت عمري وانت قلبي وانت ما بلو، ايه يا لالا، انا وياك انا وياك نديرو حلا لالا. ولي ديرك ما فهم وخاتم في اليد، oh no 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 no، خلي خلي عايزه لالي is goodbye baby، oh no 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 no، يا ولي دوز نهار زوين بزاف. حتى انا بالنسبة ليا كيدوز ليا النهار زوين منين كنكون معاك، ولكن منين كنكون بوحدي كيدوز النهار خايب. اسامة. نعم، بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع. شنو هو هذا الموضوع؟ شحال قدك تبقى غادي في الطريق هادي؟ ما بغيتك تبدل، ما بغيتكش تبقى بحال هكا. من الداخل ديالك انا عارفاك، ولكن الناس ما كيرحموش. حاول تبدل، ما بغيتكش تبقى غادي في الطريق ديال الحرام. ساره راكي عارفاني شحال قريت وشحال وجدت ديال الدبلومات، واللي مشيت لعندو باش نطلب من عنده الخدمة ما كيبغيش يخدمني على قبل هاد الضربة هادي اللي عندي في وجهي. ولهذا تنقول لك من الاحسن نبدلوا هاد ال sujet هذا، نهضروا في شي حاجة اللي هي زوينة باش نكملوا النهار ديالنا كامل زوين. هادشي كله اللي كتقول عارفاه، ولكن تلايم اليوم غدا بعدو. انا ما بغيتكش تبقى بحال هكا، انا بغيتك تبدل، انا بغيتك تصلح. انت من الداخل ديالك انسان طيب، ولكن من برا بنادم ما غيرحمكش. عارف باللي كلامك على حق، وهاد الطريقة اللي غادي فيها ما كتخرجش، ولكن راه ماشي انا اللي اختاريتها، راه هي اللي اختارتني. ان شاء الله باذن الله ندير بها شوية ديال الفلوس وغادي نخويو من هاد المدينة، وغادي نساو كلشي كاع المشاكل وداكشي اللي كيوقع لك في الدار كامل حتى هو غادي نساوه. وكنتمنى باش انك ما تعاوديش تجبدي معايا هذا الموضوع مرة واحدة اخرى. صافي اللي بغيتي، وانا اصلا عاذراك حيت الضربة هذه اللي في وجهك بسبابي، وانا غادي نبقى معاك حتى الموت، ما تفرقني عليك غير الموت. المهم انا تبعاني بزاف الخدمة، يلا نمشيو. صافي تتخوصي معاك عاوتاني، عارفه الحالة ضعيفة، الحالة ضعيفة نهار عرفتك. صراف صراف صلي عليه بعدا. شنو انت ناعس؟ هبط هبط عندي هبط. هاي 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 شكون جا؟ فين توحشناك اخويا كي داير؟ واش مزيان؟ مال مزيان هذا واحد الوالد الوالدة لاباس كي داير؟ الوالد خلاص الله يرحمه راك عارف بارك الله اخويا والله ما خباري بالله. قول لي انت اخويا شنو درتي مع خوك؟ اش كتعرف عليا؟ شنو درتي معاه فلوس؟ عارفك انت نمرود نمس. جمعت له يا سنتيم تنقول لك ما تيدورش عليا. عارفك ديرها والله تعرفك ديرها والله. تعرف عليا والله من الصغر. قول لك انت بالصدفة لقيت واحد البنت تعجبتني فاش تبعتها دخلت للدار ما تقوليش ديك الصغيرة اللي كانت اختي هذيك صاحبي. والله الا اختي تبارك الله كبرات وليني اخويا شفت واحد الديكور اللي اثر فيا الصراحة الله. واحد الشمكرش واقف معاه مخسر من وجهه. ياك ما تابعك؟ لا راه ما تابعناش، راه خليته سلم عليها وخليته مشى. الله يعميها شي واحد الطايح اكثر منا يظن يتسخفان. كتشوفوني كتعلقوا كتخافوا مني وليت بوعو كناكل انا كنعض. وسير تمشي تدخل اصاحبي، لا سير تمشي تدخل. نهار تضربنا هاد الضربة هادي والناس كلشي مقوق علينا، حتى من الحبيبة ديالي حاسديني عليها. ساره انا والله ما نقدر نسمح فيك، انا كنبغيك وباغيين تفرقوني معاها، والله ما تفرقني معاها غير الموت. انا تعرفك ساره كتبغيني وانا كنبغيك وغادي نضحي من اجل ديالك انتيا. انا عارف المجتمع كامل حاقرني، عارف شنو داير على حساب الضربة هادي. الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق. شنو درت لكم انا؟ هي شنو؟ بغيت نعرف شنو درت لكم انا. اسمع صاحبي، هذاك الانسان راه ما يليقش لكم، راه ماشي مسامكم. نتوما تبارك الله تعرف عليكم عائلة زوينة ومحترمه. هذاك الشخص راه لا اله الا الله اخويا، واش حالته كي دايرة وهذا. شوف شنو نقول اخويا اشرف، انا باغي اختك على سنة الله ورسوله، وغادي نتهلا فيكم، ما غتخصكم حتى شي حاجة. ندخلوا عندها نقترحوا عليها هادشي، نهضروا معاها، نجلسوا نشوفوا شنو كاين ونتوكلوا على الله. راه ما يمكنش اصاحبي، راه عييت ما ندوي معاها انا، وعلى ما يدوي معاها الوالد الله يرحمه والوالدة، ودوينا معاها كاملين اصاحبي، ولكن هي اللي في راسها راه منو تخلق داك الانسان اصاحبي. نقترحوا على هذا الموضوع هذا ونشوفوا شنو كاين. مرحبا السي دريس، اصلا ما غاديش نلقاو ما احسن منك. يلا نمشي نتوكلوا على الله. مرحبا بك السي دريس. الله يحفظك يا بسم الله. مرحبا والف مرحبا. ما كاينش معنا صاحبي والوالدة. اولدي مرحبا، صرف علينا لاباس عليك؟ كي داير مع الصحة؟ مرحبا بك مزيان. كي دارت الوالدة لاباس؟ الله يطول مرحبا بك السي دريس. الله يحفظك ويلا بخير اخالتي، الحمد لله الله يبارك فيك. ساره ساره اخرجي سلمي على الضيف واجي ديري لنا شي براد داتاي. ساره اخرجي صوبي لنا شي كاس داتاي وجي سلمي على الضيف، انت ديما حاشي وجهك داك التليفون. اخرجي انت كنقول ما تبقاش كتهضر. اخرجي صافي ويلي هنينا هاد الحشومه. ما يبقاش يدق عليا. صافي اشرف ويلي نعس الشيطان. مرحبا بك ماما، انا غنمشي عند سناء ونرجع. سيري بعدا صوبي لنا شي براد داتاي. سناء ما لقيتي فوقاش جيك سناء حتى لدابا. سيري واجي كيزي حنا ما كنشبعوش فيك حتى شوفان. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا عارف في غاده. الوالدة اسيدي راه جبت السيد راه بغا يدوي معاك في واحد الموضوع. الله يسمعنا خير. الله يحفظك اخالتي الله يبارك. مرحبا بي وراه بحال ولدي. عارف بك اخالتي انت راكي في بلاصة الوالدة وراه مرحبا بك. ياك لاباس اوليدي؟ ايوا خالتي اش غادي نقول لك، كنت تشوف فيها راه الخدمة تبارك الله الحمد لله وهذا الحمد لله. وجيت طالب راه في يد بنتكم ساره، لا قبلتو يا وليدي على عينينا وراسنا حنا بداك النهار، وهي لي وليدي ما عرفت محال. مرحبا الله يحفظك. مرحبا والف مرحبا. الدري راه زوين ولا الوالدة؟ شوف راه عارفه اللي كاين، عاد تقول لي راه بحال ولدي هو، راه مربي قدامي. عقلتي على دريس ولد لاله خدوج؟ عقلتي عليه؟ تبارك الله راه مشى خدم في اوروبا وجا. مزيان مزيان الحمد لله، ودار طوموبيلته ودار المشروع ديالو، ودابا راه جاي بغا يخطبك. شنو بغا يخطبك؟ ويلي علاش تضحكي؟ ويلي على هادشي تيضحك. ايوا الله يهديك بنيتي، الله يهديك، الله يهديك. جمعي راسك، جمعي راسك، هادشي ما كيضحكوش فيه الناس. شوفي السيد حشمان، قولي له اييه، قولي له ان شاء الله دابا يكمل الله بخير. وييه واش ماما انت حمقى ولا مالك؟ علاش؟ اش غنقول هذا اييه؟ على مال هذا كي جات؟ ولكن ماما واش انت ما عارفاش؟ واش ما عارفاش شنو كاين؟ انا ما يمكنش انا غادي نتزوج بشي واحد من غير اسامة. اسامة هو اللي عندي في بالي وهو اللي عندي في قلبي. انا كنقولها لك، يا غادي تجري عليه يخرج، يا انا اللي غادي نجري عليه. شو هادي عاوتاني؟ ولا ما تحترميناش، احترمي غير السيد اللي حدانا. صافي ولدي اشرف اسكت. اما هادي راه ما عرفتش شنو خصها هادي. اسكت، هذا الهضرة ماشي راه بغات تحمقنا. ماشي وقت. استغفر الله العظيم. هاد البنت هادي ويلي على تجري على السيد. واش انت عندك شي عقل ولا ما تكسابيش؟ واش الناس كيشدوا في الصحيح وانت شاده لي في داك خينه في داك الراشي، قالك شدوا في الصحيح والراشي يطيح وانت شاده لي في داك الشمكار داك الويل. ناقص كاع منكم. باقي ما ساليناش. لا خليها خالتي، سير الارض تحشمي، كوني تحشمي، ديري عقلك شي شوية سي ما نصبروا. صافي صافي، ديري عقلك شي شوية. انت تابعه لي داك الشمكار. والله ماشي الشمكار هذاك، ردك بحالو. ويلي على سيدو. خالتي ماشي مشكل، ما تبزيش عليها، ما تفرضيش عليها شي حاجة، ماشي مشكل، خليها على خاطرها. يا وليدي راك عرفتي دابا راه عقل البنات وعقل هذا. دابا ان شاء الله دابا يكون خير، يكون خير. دابا نتلاقى بلاله خدوج ان شاء الله ونهضروا. وليدي خالتي والله دابا ان شاء الله نرونجيو هذه المسالة ونتلاقاو. ما كاين ما يترونجا بلا ما تعاود تجي. لا علاش ما يعاودش يجي؟ مالك انت خالتي الحاجة تبارك الله عليك. صافي تشرب بعدا. الله يخليك. يلا مشي يلا. واخا فيك حسابي معاك هو التالي. انا راجع ماشي مشكل، ماشي مشكل. انا فين ما كان شي واحد جيبيه ليا دابا باغي يقتلك باغي يوجدك. كتغوتي عليا. شي نهار غادي نقتلها يا ماي، والله الا شي نهار غنقتلها. باقي تسمع نقول لك هاد خونا هذا خصنا نحيدوه من طريقنا. كيف غنديروها صاحبي؟ كيف؟ انا عندي لك واحد الخطة، يلا معايا الطوموبيل وغادي نقول لك. سير. فين ما كانش الشياطه جيبيه ليا. ويلي على الشياطه بزاف عليك، تيكون الشياطه السيد مشروع وخير. جوجيه لاختك ولا جوجيه لبنتك، مالي انا؟ الصرا ولا كلها ولات في كاسي الله. بعدي مني يا ماما، انا باغا اسامة صافي. وما عندكش شي حد ولا اسامة ديالها. لا بقات فيا، بقى فيا. لا اله الا الله محمد رسول الله، على حسبي الله ونعم الوكيل. ولدي حنا يا ولدي يا ولدي يا ولدي ولدي الخلع. ولا شنو راه داك كونطاكار راه على البي ام وكذا. يا جي مسخوط الوالدين يا جي زعما الخارج. طلع غنقول لك خرشاشه. هاد البلاد الا بغيتي تعيش مزيان ما تكون لا تابعه لا والو، خصك تجي لهم غير بالخرشاشه. اما داك الحديد المزيان تنخليهم مع الناس المزيانين. وانت دماغ راك عارف تفهمني اصاحبي. طلع ويلي انت تتفكر، لا انت كتفكر غير. دريس قول لي هاد الخطة اللي غندير لخونا. وانت هاد العام هاد البيساج اش غادير لكم البلاصة؟ خطه على الشارع. هذاك التليفون هكا سير تمشي. خويا انت خويا عندي ندير بالسكر خويا، راه مريض بالسكر والله الا مريض بالسكر عافاك. سير تمشي تحرك. بقاو كيحشموا ما بقاو كيخافوا منا، ما نعرفت مال هاد الناس هادو، ما نعرفت شنو بغاو. الصرانكيني وانا نبرا كندير معاك انت. اسامة خويا عندي لك واحد الاخبار ناضيه اخويا اسامة. فين عمرك جبتي غير سامحني اخويا اسامة واسمع لي الله يرحم الوالدين، راه عندي لك واحد الاخبار زوينة. انا الا سمعت لك اسمعني اخويا اسامة، ياك باغي دابا خليني نتكلم معاك عشيري. انا الا سمعت لك ولقيتك كتزيكزاكي معايا هكا ولا هكا راه ما غاديش دوز لك. خويا اسامة واش عارفني انا غنزيكزاكي؟ راه نقدر نضربك في اقرب دقيقة. شنو عندك عشيري؟ ياك انت كتبغي الخوادريه؟ كنموت عليها تزوج بها وانت عارف هذا الشيء. خويا اسامة راه دبرت لك على واحد الخدمة ان شاء الله الا كتب، راه واحد خونا جاي من اوروبا. مالو خويا اسامة اش غنقول لك؟ عنده الفيرمات وعنده الشركات وعنده، قال لي جيب لي هذا السيد راه بغيت ندير فيه الخير وبغيت يتزوج بالخوادريه ديالك، راه عاودت له عليكم اخويا الحب ديالكم وداك الشيء، ما بغيتكمش اخويا تضيعوا وتكرفصوا بجوجكم. الله اكبر. راك عارف اخويا اسامة عزيز من عليا ولد جاتك هاد الحومه تاعي. المحنة راه اختي هادي. تسلطات عليا الصباح هذا؟ راه اختي هذيك اخويا اسامة، واش نبغي لها انا شي حاجة تاع المضرة؟ واش انا نبغي لها شي حاجة ديال المضرة؟ اسمعني نقول راك لك. خويا تا نتايا راك عزيز علي، عزيز عليا اخويا اسامة، عزيز وغالي. وهي ما عرفت واش نثيق فيك ولا وغير لا لا. معايا اخويا اسامة، راه هو تيسايننا في الطوموبيل ديالو. رجوله. والله الا تندوي معاك بصح اخويا اسامة. اسمع نقول لك، الا كان ال plan ديالك خاوي حسب راسك. راني عارفك ميت. اخويا، انا ما عارفش انا نقدر نكذب يلا عليك. معايا الحمار. لا معايا اخويا اسامة، يا عزيز عليا. تبقى تحقرني ديما، تبقى تعطيني قتله بالعصا في الدروب، وتبقى تبغي تعطيني قتله مع عباد الله. وراك عزيز عليا، ولكن انت يا صاحبي كتحرش عليا النسيبه. سي ادريس فين انا؟ طلع طلع. أسامة. طلع. اسامة زيد. خليه يطلع لنا حدايا، يطلع. السلام عليكم. السلام عليكم. فين مزيان بخير؟ هانيه مزيان. مزيان. اشرف بخير؟ كي داير؟ كلشي مزيان؟ كلشي مزيان. الله يحفظك. وقيلا اشرف راه قال لك اشنو كاين. قال لي وليني راه ما كنثيقش في هذا البنادم هذا. المهم انت معايا انا، حتى هو راه عاود لي شنو كاين. راه الصراحة بقيتي فيا، وقال لي راه قاري ودفع السيفيات ما تقبلت حتى شي راك ما خدمة. كنتيش خويا عزيز عليا، راه كاع ما ندير هاد المهم الحركة. الهضرة كاملة. اول مرة كنشوف درتي شي حاجة. ما الهضرة مزيانة. كاملة. دابا سمع سمع، وتكون مع بغيتك تكون معايا راجل اللي قلت غادي تطبقها وتخدم معايا، ما غيخصك حتى خير. مرحبا. غتعيش انت واختو ان شاء الله في سلام، وما غتخصكم حتى شي خير معايا. الله يكثر خير. المهم اشرف التليفون بيناتنا، انا غادي نصوني عليه وانت خليك على القرص صافي. الو ساره، شوفي خرجي لعندي انا باب الشركة، خرجي لعندي دابا دابا دابا، بغيت نقول لك واحد الهضرة. لا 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 ما غاديش تصلاح نقولها لك في التليفون، خرجي لعندي دابا دابا دابا، انا باب الشركة، غتعجبك بزاف والله العظيم. يلا انا كنتسناك، شكرا. الله يسمعنا اخبار بخير. ما تخيليش اش من الخبر اللي غادي نجيب لك. اول مرة خوك اشرف غادي يجيب واحد الخبر اللي هي زوينة، وغادي يجيب لي خدمة اللي هي واعرة بزاف. خويا انا اللي ما مخدم حتى راسو جايب لك انت خدمة. انا براسي ما كنتش متيقو، ولكن منين لاقاني مع واحد صاحبو. شمن صاحبو؟ شكون صاحبو؟ اصلا خويا اشرف انا يشوف لك انت خدمة. انا براسي ما كنتش متيقو، ولكن منين نهضر معايا صاحبو وقلت له راه هاد السيد هذا راه ما كنثيقش فيه، قال لي ضرب الموضوع على حسابي صافي لي هذا راني ما تخيليش شحال انا كنطير بالفرحه. المهم غادي نخليك دابا وتهلي لي في راسك، بيناتنا التليفون. الا يا جاي نقول لك اويلي السيد كان غيخطبني شوية ولا كيشوف له هو خدمة شي لعبات معايا يا اسامة، الله يدير لك الخير وصافي. اشرف اليوم غنصفوا هاد خونا، اليوم غنحيدوه من طريقنا، هادي هي الاخرى اليوم. جاوب خلاص جاوب. الو الو، شوف الله يعطيك الصحة، دابا دابا باغاك في واحد الموضوع ضروري، نسمح في الخدمة ونسمح في كل شيء، اجي عندي دابا الجرده اللي حدا الخدمة ديالي، اللي حدا الشركة دابا، الله يعطيك السر دابا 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 دابا، واحد الموضوع ضروري. والو باس والو باس، غير اجي دغيا الله يعطيك السر، يلاه اجي. ياك لاباس خلعتيني، مالك؟ جلس. شنو؟ عارف شنو؟ كتجيني لا غادي نمشي نفرح الوالدة وانت تصوني. عارف راسك كنتي غادي دير ولا لا؟ شنو كنت غادي ندير؟ صوني ليه ودوزو ليه. هذاك صاحب خويا اللي قلتي غيخدمك. احنا غنلعبوا معاه اللعب الكبار. الو الو سي بريد. دابا انا غنصيفط لك ال localisation، راني باغيك في واحد الخدمة ما تعطلش عليا. دقائق نكون عندي صافي، 5 دقائق 5 دقائق ما نتعطلش. من 5 دقائق تكون عندي. يلا الله يعاون. يلا نخليك دابا. فين نخليك يا جاي؟ اجي نكمل لك اسامة. صافي شوف ما نعاودوش الهضرة، هو هذا الهضرة اللي قلت لك اللي هضرنا عليها هي اللي غنطبقوها. ها هو جا démarrer ودعس مو. اليوم غنصفيو الوالد ديال الكلب. خطه ما فيها السي اشرف هي خونا اللي غادي نصفيوها ليه داك الشمكار. انت عندك دور معايا واحد، هو غتمشي عنده غتوهمو غتطمعو غتقول له بان واحد صاحبي جا من الخارج ويقدر يساعدك وتخدم معاه، وهذا باش انت نيت انت خدام خدمة زويونه غنعمروا له راسو مزيان باش هي هذيك غنديروا معاه في واحد القنت اللي انا موجد له واحد الخطة اللي غنصفيوها له في خطره. عرفتو يديرها خويا وانا عارفو. سارة؟ نعم ماما. شتا ديري بنتي؟ انا الله يا ربي الله الله. امي عاودي فين امي؟ شنو هذا الشيء امي دابا؟ شنو هذا الشيء اللي تيوقع؟ وداك خونا اللي معاه خيتي 16 عام. زيد زيد اجي جلس بعدا، اجي يا ولدي. والسيد بغى يدير فيه غير خير. يا ارتاح نهضر مع الوالد ديالك. السلام اخاتي الحاجة، كي دايرة؟ وعليكم السلام. لاباس عليك؟ ياك لاباس؟ يلاه دخلت انا من الزنقة، مالكم ياك لاباس؟ غنشرحوا ليها شنو كاين وما كاين. خويا انا راه غنقتل شي واحد، انا يا راسي ضرني انا. امي راه هادشي راه بزاف عليا يا انا. خليه يهضر خليه يهضر. مالك ولدي ياك لاباس؟ كي دايرة خالتي بعدا؟ بخير؟ لاباس الحمد لله. صحتك مزيانه؟ الحمد لله. انت خالتي تشوفي داك الولد بغينا نديرو فيه الخير ونخدموه صافي. قلت زعما ما بغيتش نفرتك اليوم الشمل وتوقع شي حاجة نكون انا هو السبب. قلت زعما هضرت مع اشرف قلت له شوف نخدموه عندي ويجمع شوية د الفلوس وهذا وزعما يعيش هو وبنتك في سلام. مشى خالتي هو الفلوس كاملة اللي جمعت انا السنين هادو تندمر عليها وتنخدم عليها، جمع كلشي وداهم ليا ومشى. طلع علينا انت يا خرجي خرجي ندويو معاك. خليها عليك. خرجي انت وانت كتطلعي علينا، خرجي خرجي نهضروا معاك. تما خرجي لهنا تكلمي لخوك. اجي اجي، وانا بغيت ندير فيه غير الخير. ها هو ندير فيه غير خير امي، باغي يخدموا عنده. اجي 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 خرجي انت، خرجي خرجي انت كاع. اجي تشوفي داك الهم ديالك اللي دايرة لنا به حاله. شوفي شنو دار، دا السيد فلوسو هربان. شنو دار؟ دارو فلوسو هربان. ها باغي يخدموا عنده، صدق نصب عليه في كلشي. هادشي كامل اللي جالسين كتقولوا فيه دابا ما كاينش منه. اسامة انا اللي عارفاه، ما سرق لكم ما داركم حتى شي حاجة. اش عارفه فيه؟ نصاب، اكبر نصاب. ماما هادي غير خطه دايرينها. نصاب وشمكان. هذاك اختي الدواسه ديالو كاملين في الكوميساريات. دابا انا غادي واش دابا انا غنطمع فيه نمشي نلبق له شي حاجة اللي ما كايناش؟ يلا شوف انا واش نخدم انا من خطتك بقات واحدة لك هنا. وجا الزلط كيبقى ديما في الزلط. صافي داك الطمع ديالكم خليوه عندكم. حنا ما طامعين لا فيه ولا طامعين فيه. حنا بغيناك ما تلصقوش لاسامة شي حاجة ما دارهاش. اسامة ما دار حتى شي حاجة. اسامة ما دار حتى حاجة، ما دار والو. اسامة بعدو مني. طوال لك اللسان اسليف، انا طوال لك اللسان. هنينا هنينا، خليه خليه. كذابين كذابين. سكتي عندك القوا سكتي. لا حول ولا قوة. شي يعطيك مصيبة. لا لا ماشي ماشي معايا. خالتي الحاجة فين غادي؟ خلوك على خير، احنا غادي نجيو. عندكم ديروا شي حاجة. لا لا كوني هاني يا خالتي الحاجة. عندك ولدي اشرف. صافي حاجتي صافي. ماما ماما تيقي بيا ماما، راه هادشي راه ما كاينش منه. ماما راه ما كاينش منه. ما عندك ما ديري بيه، ما عندك ما يسرقش ماما. دكتور شنو كاين؟ سي هشام ما عندي ما نخبيه، الحالة ديالو خطيرة، ما غاديش يقدر يعاود يوقف على رجلو الا ما دارش واحد العملية. بغيتك تكلف بها دكتور، حيد له ديك التقصيره من وجهه، بغيتو يتمشى على رجليه وانا غنتكلف بالمصاريف كاملة دكتور. فهمتيني يا دكتور؟ بغيتك تتكلف به. كون هاني يا سي هشام. شكون؟ انا جاية. السلام خالتي، لاباس عليك؟ كي بقيتي مزيان؟ الحمد لله. كي بقيتي؟ دارت ماماك؟ لاباس الحمد لله، كلشي مزيان؟ كي بقيتي؟ بخير. كي بقات ساره؟ لاباس الحمد لله. لا. فين هي؟ زيدي زيدي زيدي، بغيتك راني كنخمر وكنهضر غير بوحدي. ياك لاباس؟ زيدي حبيبتي عافاك، انت اللي غتفكي هاد الجهر. لقيتيني راني جالسة بوحدي تنخمم في هادشي اللي دارت لي البنت. ما نهضرش اش واقع، راه كيشوشيني. غير سكتي يا حبيبتي. عرفتي داك السيد اللي كان خدام مع خوها، غزال تبارك الله عليه، من الخارج، من فرنسا، وبخيرو وبخميرو، وبغى ياخذها وحمق عليها. قالت لك هي لا والو تخلق من هذاك الشمكار اللي باغا تاخذ. مازال معمره به راسها. معمره به راسها، واخا خدموا ولدي اشرف مع داك السيد ودالهم فلوسهم، ولا اله الا الله محمد رسول الله. راه هرب دابا، وهي راه واخا في راسها قالت لك لا لا دابا يرجع. هي عارفه هادشي؟ عارفه عيت وما ندير لها في عقلها والو. دابا فين هي؟ الله راه كتنشرب نيتي في السطح، انا مزوقه فيك، ما سيري ديري لها عقلها. واخا خالتي كوني هانيه. سيري عافاك. اهلا ساره، لاباس عليك؟ كي بقيتي؟ طلبتوش كنعيط. ساره لاباس. كي بقيتي مزيان؟ مالك ياك لاباس؟ والو. ماماك شتا مقلقة عليك. العملية دازت مزيانه ويمكن لك تدخل تشوف. الحمد لله، برافو دكتور. شكون نتوما؟ اش كندير انا هنا؟ انا عارفك ما فاهم والو، والسبب ديالك في هادشي كامل اللي طرا لك هو خويا اللي ما عرفتش هاد الشر ديالو فين بغى يوصل به. حتى من الورث اللي خلاه لي الوالد داه ليا، وانا محتاجك ضروري. انا عارفك انك غنتمكن تقتل اي واحد، بغيتك ترجع ليا الخير اللي درت فيك ورجعتك كتمشى وحيدت لك ال cicatrice اللي في وجهك. بغيت نوصل ليك من هادشي كامل انك قادر تقتل خويا اللي وصلك لهادشي كامل. المهم فكر في هادشي، ودابا شوية وغادي نرجعو عندك. المهم واش هذيك الهضرة اللي قالت لي بصح ولا شنو الهضرة عاوتاني؟ هضره على اسامة. هاد ماما اللي جات عندي تبقى تقول هاديك. شوفي راه اي واحد راه عارفك بانه ما يليقلكش، اي واحد تيقول لك الهضرة هادي. انا ما كيهمنيش الواحد، انا كيهمني هو. انا راه واخا تبقاو كتهضروا معايا ليل ونهار، انا كنبغيه داكشي اللي بيني وبينه عارفه غير انا وياه. الناس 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 الناس، انا الناس شنو كيعطيوني الناس؟ شنو فكرتي في هذا الشيء؟ دابا متفق انك تقتل خويا؟ صافي متفق على هذا الشيء. عثمان سير جيب له الكسوة ديالو. اش نقول لك دابا هادشي كله عارفه بان راه هو هرب، ما كاينش هنا، كلشي العالم عارفه ما كاينش. انت عارفه هرب؟ ايوا كلشي كيقول عليه بانه ما كاينش، قال لك نصب على شي حد ومشى. انت هادشي كله باغا على رغم كلشي باغا انت. ضروري خاصك تسمعي ماماك شنو قالت لك، خاصك ديري داكشي اللي قالت لك. ماما كتقول لكم هاد الهضرة هادي وانا كنزيد نبغي. سمعيني شوفي، انت راكي مازال صغيرة ومازال الحياة بين يديك، مازال بزاف د الحوايج الف واحد يتمناك. انت خاصك تحسي بيا، شوفي شنو كتقولي ليا. شوفي انا راني حاسه بك، ولكن لا ما حاساش. انا باغا نشوف مصلحتك. كتشوفي بحالك بحال شوفي ما كتحسيش بيا. شوفي دابا انت ما خاصكيش تشوفي غير دابا، خاصك تشوفي القدام. انا عارفه شنو غيجي القدام، ماشي هي دابا كتشوفي. راه انا اللي عارفه. راه شوف، راه ديما كنقول لك هذاك راه ما هيليقلكش، راه فعلا راه ماماك على صواب، راه ما هيليقلكش هذاك السيد. انت هو تقدم لك واحد يعني ما بغيتوش ما بغيتوش ما بغيتوش ما بغيتوش، ولكن ماماك راها بغاتو، وانا ماما اللي غنتزوج به، انا اللي غنتزوج به ماشي ماما. ما تبكيش. شوفي ايوا شنو نقول لك، الناس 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 ديما الناس. شوفي انت كون كان باباك الله يرحمه باقي عايش راه ما حتى هو ما يبغيش. كون كان باقي بابا ما غاديش تبقاو كديروا لي الناس الناس الناس. صافي ما تبكيش دابا، حنايا كنهضروا. ما علاش كتبكي دابا؟ علاش دابا حنايا كنهضروا، علاش كتبكي؟ عافاك سناء الله يعطيك الصحة. صافي بغيت نبقى بوحدي. المهم انا اللي عليا درتو، وراكي عزيزه عليا، راكي عارفاني انا راني كنبغيك وما بيناتناش يعني شي حاجة قليله. المهم نخليك ترتاحي ومن بعد نوليو نكملوا الهضرة. صافي يلا خليتك الراحة حبيبه ديالي. ساره نعم. اش ديري في البيت؟ عاوتاني غاشي راسك فداك التليفون. مع انت تهضري كتلعبي وانا نوضي صاحبتي، نوضي تصاوبي راسك ونوضي سيري عند سناء تصاوب لك وتقاد لك، راه في العشية غادي يجي سي دريس هو ولا خدوش. نوضي الله يرضي على بنيتي، نوضي الله يرضي عليك ويكملك بعقلك، تولي زوينة غزاله، الله يكملك ويسعدك ان شاء الله. نوضي داك الرضا، داك الرضا بنيتي. نقول لها تهلا فيك، ولا سلمات عليك ماما، تهلاي فيا. سيري حبيبتي، سيري بحوايجاتك وسيري. شوفي انا عاذرك الصراحة، التقرا صعيبة، ولكن ما عندك كيما ديري. كل واحد عاوتاني كل واحد ياخذ اللي مكتب له الله. انت وياه ما عندكش النصيب معاه، واش تبقاي انت جالسة مع واحد ما عندكش النصيب معاه؟ وانت تبارك الله فنه وغزاله، تضيعي شبابك على هذاك، راكي عارفه بانه ما يليقليكش. سناء واخا هو هكا كتشوفي داير، اقسم لك بالله حتى حنين فيا بزاف. هذيك الضربة اللي في وجهه راها على قبلي صاحبتي، ضيع حياته وضيع مستقبله على قبلي انا. ولكن المجتمع ما كيرحمش، المجتمع ما تيرحمش، العائلة ما كترحمش، حتى واحد ما تيرحم. مع يشوفوها صافي يقولوا هو اصلا راه خطوط وراه clochard. شوفي انا نهار بغيت ما بقاش كيهمني المجتمع وتيهمني هو، ودابا غنتزوج انا بهذا ما كنعرفو ما كيعرفو. هو فراسو بانك غادي تزوجي؟ كاين شوية ما كيجاوبنيش. ايوا هو ما كيجاوبكش وانت دايرة عليه هاد الحالة هادي، هو كان بغاك راه ما يسمحش فيك. انا كبير هذا السي، انا كبير والله يبارك فيك. هذاك الشيء اللي وعدت به راه وفيت به. شوف انا داك الشيء، قلت لك الخوادريه اللي كنت حنا راه غنعيشوا بخير حنايا. داك الشيء اللي هضرنا عليه واللي دوينا عليه حتى زيد اصاحبي مع ذلك. والله يرحمك مرحبا بزاف. الله يحفظك. الله ودي نلقاو ما احسن حنايا، خيرك غنعيشوا فيه حنايا. ناس معنا والله الا لا خونا من ايام الصغر. شكرا الله يحفظك. عارفك تبارك الله عليك. مرحبا بك سيد. مرحبا مرحبا الوالدة. انا ولا جينا مرحبا. وانت صاحبتي بيت هذا حسن من داك الشمكه. واش نقول لك، اللي طيح حبنا على حجره، حتى هي مسكينه الله يكون في عوانها. ايوا انت بحالك بحالها. الشريفة فين هي العروسة؟ هذه ساعة ونص انت تتسنى. واخا السي الفقي غير سمح لينا، هي جاية دابا. شوف كملنا بشوية عليها بشوية. انت تكلمي ساره، تكلمي راه الناس يتسناوك هنايا. جياد صبر معنا السي الفقي يلاه. ساره فين وصلتي يا بنتي؟ ساليتي حبيبتي، فين وصلتي؟ ما شاء الله عليك، جيتي غزاله صلاة النبي عليك، تبارك الله عليك وعلى الزين ديالو. نقي وجهك نقي وجهك. شنو الناس راه جالسين على برا وراه جاب العدول وكاينين. نشوفي واخا عارفه قصتك مع داك الشمكه راه واجب خويت مات وجايب وجهه احمر. وفرحي فرحي ما بغيتوش واخا جيب مال الدنيا ما بغيتش باغا. وحشمي حشمي. فين هو هاد اسامة ديالك اللي كاسين كنتسناو فيه؟ عمرو ما بان عمرو ما جا. وديري عقلك فوقاش غادي يجي في العام اللي ما عندوش باه. وحشمي حشمي وديري عقلك. انا غنخرج شوية عند الناس وشوية وتبعيني. عاود خليني نبدا نعيط لك ولا خوك عاود يدير فضيحة بحال داك النهار ولا تشوهيناش. الله يرضي عليك، الله يهديك، الله يكملك بعقلك. سلام سلام على رسول الله، إلى جينا جا سيدنا محمد، الله معاك جلال علي. سكات سكات. شنو كاين؟ شنو كاين عندنا؟ شنو كاين عندنا؟ شنو كاين عندنا؟ ما غنتزوجش. نوض خرج بحالك، خرج بحالك، خرج بحالك، خرج خرج بحالك. ما غنتزوجش. جلسي بركة من البزاف. صافي. ولي ولي ولاد البنت هذه امي شنو غنقتلها يعني؟ شو هذا؟ ما ديرش في راسك اولدي، ما ديرش في راسك. غتحمقنا غتحمقنا والله انت غتحمقنا والله. خليها، انا بعدا راه غنمشي للسبيطار. سمح لنا الشرف. ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي معنا. لا اله الا الله محمد. دراري ومال. لا اله الا الله. ماشي غير الخاطر. ايوا نيت دراري، راه دراري ولينا دراري. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اشرف يلا معايا ساره. ولدي سير. غوت نهضر معاهم. الله يسمح لنا السي. ساره بعد مني ما اجي معايا الطوموبيل واحد الدقيقة. اجي نهضروا معاك ساره. ساره اجي معايا واحد الدقيقة. بعد مني ما بغيتش. اجي نهضر معاك، هضر معاك. يلا ساره يلا. اجي معايا الطوموبيل. يلا يلا نشوف نهضروا انا وياك، بغيت نهضر معاك. طلعي طلعي تزوجي الا باغا تزوجي، طلعي طلعي غنعيشوا في خيرو. دابا فين غادي بيا؟ دابا شوفي، قلتي لي غادي نشرح لك. سمعي سمعي نقول لك، انا باغي لك الخير انت وخوك، باغي ندير لك الخير انت وعائلتك وخوك، غنعيشوا في خيرو. دابا فين بغيتني في هاد الخيرة؟ الو ساره. اسامة اسامة رجعتي؟ اسامة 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 سكتي، رجع انت غتهضر غنتيري فيها. سكات سكات سكتي، شيلي من داك الشبكة عاود رجع ليا عاوتاني. سكات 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 سكتي، هبط قدامي انت، هبط ما تتحركش. شي بلاناتك فين واصلين؟ بس بس بس، رجع سدك الباب، سدك الباب، سدك الباب، رجع. وشنو درتي في القضية ديال خويا؟ راه صيفط ليه اسامة يتكلف به. هذا الو، كيفاش؟ خطف ساره؟ شوف واجي عندي دابا في ال localisation اللي غنصيفط لك. هادشي اللي بغينا. عثمان نوض سير معاه، وبغيتك تسجل ليا فيديو شد لي فيه داكشي كامل اللي غادي يطرا. مرحبا، صافي كون هاني. دير امكم الكلب، هبط دير شي حركة غنطرق لامك الراس ديالك. حلي الباب. علاش هاد الشيء؟ حلي الباب. علاش هاد الشيء؟ حلي الباب، حلي الباب، نزلي. انا عارفه فين غادي يكون الذهب. غادي تمشي انت وعثمان لل dépôt اللي حدا ال barrage وغتلقاهم تماك، بغيتك تصفيها ليه. يلا عثمان نوض سير معاه. يقول لي شنو بغيتي عندي امك، شنو بغيتي؟ جلاس جلاس، شنو بغيتي عندنا ادريس اخويا؟ شنو بغيتي، شنو باغي دير لينا اخويا؟ تفضلوني على شمكان باش ناقصني، باش زايد عليا هو. دوي هذا هو خيري. كنت عارفكم من الاول خرجوا معايا اللعيب، عليها وجدت لكم هاد البلاصة باش غتموتوا فيها بجوج بكم. وغوش لهاد اسامة هذا، غوش له يجي. اليوم غنصفي لوالديكم الكلب، انا غادي نموت. شكون عندك؟ بصح جيتي بين يديا واليوم غنصفى لكم كاملين هنايا. خويا اسامة اسمح لي على اي حاجة درت، ما كانش كيسحاب لي غنوصلوا لهذا الشيء كامل. اسامة انا كنت عارفاك غادي تجي تنقذني، كنت عارفه كاينه شي خطه تما. ما كاين لا اسامة لا والو، اليوم غنقتلكم واحد بواحد هنايا. تنقيتي انت وتلبس ال costume وانا غادي نوريك اخر كلمة باغي تقولها قبل ما تموت. ساره تنبغيك، سمحي لي بزاف. لا اسامة لا لا، ترحم على حياتك دابا. صافي صورتي كلشي؟ صافي كون هاني، راه كلشي عندي هنا في التليفون. مزيان، برافو. شكون بحال زرباني؟ داكشي اللي درتيه هو هذاك خويا اللي كان داير لي عائق في حياتي، صفيتيها معاه، كان داير لي عائق كبير ما عندي ما يسال. وهذا الشيء كامل هذا اللي درتيه راه مسجل، وهذا الفخ هذا شحال هادي وانا تنبنيه لك وانت طحتي فيه وانا ما عليا والو، والورث غادي يولي لي وانت غادي تمشي للحبس وصراحة حتى هي غتولي لي. عثمان جيب من عنده السلاح. بلا ما تحاول دير شي حاجة غتندم عليها.